هو ضغط معناتها réellement. احنا ديما في للاسف معناتها في المنتخب التونسي وقت تبدا يلزمك انت تعمل اللعب، معناتها دائما نلقاو بعض الاشكاليات وبعض عدم وجود حلول في الثلث الاخير. معناتها دائما كي تبدا منتخبات تخرج من المناطق نتاعنا وتخلينا المناطق نتاعها وتخلينا مساحات، المنتخب يكون افضل. بالنسبة للروح موجودة معناتها، واللاعبين معناتها راهو بالعكس جايين لهنا ما همش باش يخذلوا المنتخب ولا يظهروا في وجه سيء. ساعات معناتها ثم مباريات اللي ما تلقاش حلول. الحمد لله ما ترشحنا، بالنسبة لي الاهم. تقول لي ماهوش انجاز، انا نقول لك لا، انجاز. معناتها كي تشوف المرحلة الاخيرة معناتها والفترات الاخيرة معناتها كنا بعاد في الكاس افريقيا. ان شاء الله تكون هذه انطلاقة جيده، وان شاء الله معناتها الوجه يكون افضل ويفرح الناس. ارتكبنا اخطاء على مستوى كرات عرضيه، اكيد اليوم زاد كذلك خطا. لازمنا شوية تركيز ولازمنا شوية مراجعه معناتها في البطولة هذه، وخصوصا معناتها ضد منتخبات. احنا تو باش نتعداو المرحلة اقوى ضد منتخبات كيما هكا، معناتها لازمنا نكونوا منضبطين على المستوى الدفاعي وعلى مستوى اللعب الدفاعي. بالنسبة للمكاسب، ثم بعض اللاعبين اللي لعبوا ودخلوا في المجموعه، معناتها كيما تونكتي المباراة اللي فاتت ما كانش سيء، اليوم اسماعيل ما كانش سيء، العاشوري زاد كذلك، معناتها ما كانوش سيئين اللاعبين هذوما. ان شاء الله معناتها ان شاء الله يزيدوا يعطيونا اضافه على مستوى الخط الهجومي اللي يبقى دائما. انا بالنسبة لي الاشكال على المستوى الدفاعي نجموا نلقاو الحلول، لكن على المستوى الهجومي دائما ناقصين شوية حركيه، ناقصين شوية معناتها تجسيم اهداف. ماهوش كل مباراة باش تجيك العديد من الاهداف، يلزمنا نكونوا حازمين قدام. بالنسبة للخط الدفاع معناتها الامور مختلفه، معناتها ممكن البطولة العربية لعبنا بلاعبين مختلفين، ما ثم حتى بخلاف الحارس ما ثم حتى مدافع موجود معناتها.